بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم عندنا 500 هكذا، هذا واش عندنا خاوتنا. والله ما درت لكم recette، راح غير نوريكم واش درنا برك. هاي اروح تشوفوا وليدي، اليوم درنا لهم ثوم، les boulettes viande hachée. شوف الله يبارك ما شاء الله، شوف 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 شوف، ها معمرين بالحمص، اللحم، ها اللحم. خاوتنا ما نخدعوكمش كي نقول لكم زعما اللحم هكذا ونقول لكم راهو يتفتت ولا، خليه يطيب بزاف يذوب. سمعت؟ ماشي معناتها اللحم كي يتفتت يكون مليح. عندنا شلايط كيما راكم تشوفوا خفاف ظراف، عندنا بوراك، اروح وليدي تشوف، عندنا اللحم الحلو هذيك وراه ولا فاكهة حلوه. شوف الله يبارك، شوف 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 شوف. اللي قالوا لي درنا الطريقة نتاعهم نديرها لكم ان شاء الله باذن الله. مانيش ناسيكم، الله غالب راهو عندي شوية غاشي اليامات هذو، مانيش قادر شوية la charge. هاي لك وحده زوج، بسم الله. و les salades هم كيما راكم تشوفوا ما شاء الله، ربي يبارك وربي يفتح عليهم ويفتح علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. والسلام عليكم، بارك الله فيكم.